أعشاب وزهور مفيدة وتعالج السعال. وصفات شاي لعلاج السعال. وصفة يمكنك تحضيرها بأخذ بضع دقائق فقط، كما تسمح لك بقضاء أشهر الشتاء أكثر صحة وراحة. كيف تصنع شاي مفيد لعلاج السعال؟ تذكر أنه يمكنك إضافة 1 ملعقة صغيرة من العسل إلى هذه الوصفات للعلاج السعال جميعها. شاي الزنجبيل لعلاج الكحة. الزنجبيل أداة فعالة للسعال. أضف ملعقة كبيرة من الزنجبيل الطازج المبشور إلى إبريق الشاي الذي يحتوي على كوبين من الماء المغلي. اتركه لمدة 10 دقائق. لمعادة ممتلئة يمكنك إضافة القرفة